احنا هنا فين؟ في نادي الفروسية. ادي كده هنايا شلون ماركينهم عندهم باللي منظر هنا الحصانة في الاسطبل. ان شاء الله نركب النهاردة الحصان ونجرب كده. علموا أولادكم السباحة والرماية وركوب الخيل. ما أجمل ركوب الخيل. الخيل رمز المباهاة والتفاخر والقوة والسلطان. الخيل اسم جمع ومفرده الحصان. للخيول أنواع متعددة تتفاوت فيما بينها تفاوتا كبيرا في الشكل والحجم والسرعة والقدرة على التحمل وجودة نسلها. فمنها الحصان العربي الأصيل، والحصان البربري. لدى الخيل مقاييس للجمال، منها وجود البياض فوق الحافر، ووجود البياض في جبهة الحصان، واتساع الجبهة والأنف المستقيم، واستقامة الظهر، وقوة العضلات. تتميز الخيول بأن لها العديد من الألوان الجميلة والخلابة، منها الأحمر والأبيض والأشهب والأسود والأشقر والكميت. تتميز الخيول بقدرتها على التأقلم، لذا فهي تتواجد في كل المناطق تقريبا، الصحراوية والممطرة والاستوائية وذات المناخ المعتدل. استخدم الخيل في الحروب والمعارك. في خلال القرن التاسع عشر استخدم الخيل في أغراض الزراعة. العرب هم أول من قاموا بوضع السرج على ظهر الحصان. يتغذى الحصان على الحشائش والتبن والأعلاف. يعد الحصان العربي الأصيل من أعرق سلالات الخيول في العالم، أغلاها ثمنا. يتميز الحصان العربي الأصيل بالرشاقة وسرعة العدو وحدة الذكاء. وكذلك يتميز الحصان العربي بكبر حجم الصدر الذي يدل على كبر رئتيه، لذلك هو مميز في سباقات الخيل للمسافات الطويلة. بيعيش كم سنة الحصان؟ يعيش 25 30 35 بس؟ كل واحد على حسابه. بصح السنين نتاعو ماشي كيما السنين تاعنا. في حصينة هنا صغيرة كده، دي أنواع تانية، فصايل تانية؟ هذه كيما فصايل ثانية كاع. البوني يعيطوا له بوني. أيوة البوني الصغير ده. الحصان الصغير. داوينو. هذاك الدواء تاعو عنده إصابة؟ في رجليه الحصان، بروبليم تاع الحصان في رجليه. يموت من رجليه، يذبحوه من رجليه، يتقاس من رجليه، ما تزيدش تعاود تريبارا، ما تسكمش. والانواع الحصان اللي هنا بقى ذوك حكايه في بقى لا جايين منين؟ يعني مثلا فرنسي، جزائري، انجليزي. فرنسي انجليزي يعطونا فرنسي. كاين العربي قال لك، وكاين تعرفوا من وجهه. وجهه يكون طويل. ده شكله غريب، ده عامل كده ليه؟ ده ميل ولا فيميل ده ولا؟ هذا هجين سمعت شغل. هجين ما خلوهمش يدخلوا لا في الجزائر لا في مصر. هذوك بلاص تاع مليح. ماش حنايا باش نديروا مزيج يديروا فيه. كاش هنايا ما كاش تاعهم. في سوي صغير. هذا ما كاش هنا في الجزائر. كوبلاش تاعو كل هيها كي يجي لهنايا ما كاش ينحوا له كلش. باش ما تقدرش تجيب لا راس تاعو، لا راس تاعهم هما يبقاو شادين فيها كيما تاع الانجليزي. فيه طويل والدنيا ما كاش لهنايا. لا كوبلاش تاعو تزاوج. ايوه يعني ده لو مات خلاص كل سنه وانت طيب. مفيش. هذا ما يمنع. ده هو وزوجته؟ نو امال ده ايه اللي معاه؟ ده ايه؟ وليدها ابنها. كي يكبر شويه ومن بعد يطلقوه يروح يجري. لازم يضيع هنا ما يكبرش، لازم يتحرك. وي لازم اللي يتساعد. لازم اللي يتساعد.
هو انا اسمع انه الحصان ما يقدرش يوطي ينزل كده صح؟ وي ما نقدرش. ما يقدرش صح؟ المعلومه دي صحيحه فعلا. مم. ده الحصان اللي احنا هنركبه. انا هركبه كمان شويه ان شاء الله. يحس طبعا يعرف الحاجة حنينة ويعرف الحاجة تحبه. ايه راح فين؟ اصبر اصبر. ولو سهر. ريح مليح. وهذه ركبنا الحصان. شد انت افضل ماسك من هنا كده. امسك. الواحد عشان يتعلم ركوب الحصان ممكن فترة مدة قد ايه؟ صديقه تقول انت والخوف تاعك، انت والخوف. اذا ما كنت تخاف بزاف راح تتعلم مرافق. هاي ظاهر. اذا كنت تخاف راح تطول. هاي جاي تصوره من هيك. جامد فينا ناخد جولة بالحصان. دي اسم ده قريب؟ هذه جات جديدة، قولي له جات جديدة. جات جديدة. جديدة. ماشي عباك العواد يشوف واسمها بلاصة مفتوحة شغل يجري يزيد. يجري. عباك يمرق، لازم واحد يكون عنده اكسبيريون. ايه شغل كي يدخل لاكارير هذيك شغل على باله باللي راح يدير غالوبي. ايه زي ما يلحقكش باش يطيحوا سوا مع البوكسة. هنا رايحين على بيت الحصان او الحصانة. كانت زعلانة ما كانتش عايزة تيجي البيت. ليك اوضح. امشي ما تهزرش فيها احسن. ندخل معاها ادخل للداخل. راح اجبد الدار. يلا زيد فوالا. دينا هنا جوه بيت الحصان الاسطبل بتاعه. عندنا البكا هادو هذا كسبان هذا ديرلو هيدا ندير دور كده نور هذا ندخل اللحم كده. بارك. احنا هنفك السير بتاعه. روح كوتي دي من هيك الثانية. كوتي دي من هيك.
معانا استاذ زهير اللي عرفنا على كل حاجه هنا في الاسطبل. ما شاء الله عليه. الحصان ما شاء الله. اهلا بيك راجل محترم وانا متشرف والله بيك. كاين اداره هي هنايا وشنو باش تجوا لازم سمانه هكذاك تتصلوا بيهم سمانه او اكثر. سمعنا قلت لك تما الناس يجي باساجي. ايه على نهضروا على ايه على خاطر حنا ديجا هنا هنا لازم تكون عندنا وقت بيناتهم. إيه. وتاعنا هنا في الجزائر عندهم كل وقت يجوا. ايه صح اللي هنا هما باساجي نهار عندهم الاولويه، بصح اللي ساكن هنا لازم اسمع عنده يتصل من قبل وباش يوجد له يقدروا الدوسه. يجيبوا الدراري معاهم عادي، مكان كويس، وفي برضه يركبوا للدراري، في حصانه للدراري. عندنا حاجه واحده خاوتنا الشقاء المصريين حبيبي. احنا خاوه ايوه حبيبي هيدا ايوه